الحمد لله يا ربي عندك. الحمد لله. قاسم احنا قعدنا برا. لا يا رب العالمين. قعدنا. والحياة قاعد بدلت. وذوك الحبوب هذوك قاعد دخلوهم. وزيد هذا ال maire دروك حنبوك، هذا ال maire تحاولي فيا حنبوك، voter عليه voter عليه، هانا فوتينا عليه. طيب يهدي ربي ان شاء الله يعطينا. شيطينا. هذا شكون يعطينا؟ يا افدو. مازال راكي طامعه. ها. ياه. براك انا ساكن فيها. طمعي طمعي. طمبه دايرة طمبه دايرة ضل. ال maire الاول قال لك سهل. او كاع هما يدوك. بلا فرنساويه يا pas de problème. واه لا واه pas problème غير خلينا يركب. 5 سنين ردح. عاوتاني هذا. قاروا على ربي. علاش طرتي انا عبد القادر بومباردي نكتب انا اريد في الحيط، وان شاء الله الرحمن الرحيم ال vote راه قريب. والله. وهذا الرئيس اللي يجيبوه لنا يجعل ربي يكون فيه الخير ويعطينا السكنة ان شاء الله. امين امين. ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يا ربي ان شاء الله. الله الرحمن الرحيم. لاباس؟ الحمد لله يا ربي. سبحان الله يجي غير الصحة. خطره خطره تجي حيات. الله تجي واه تقدمك. واه. يا ربي يا وليدي، انا كنت maire بالقيمة تاعي والهمه والشان، دوكا صيفطوا لي convocation قالوا يديروا معك التحقيق، الله يجعل ربي يسلكها على خير ياه. وانت راك تقولي ما الجواري ماشي خرجني منها. لا لا خرج، لا راني مبهدل انا. لا بصح تعود خيرك في التروطوار والو. راني سبحان الله شي غاية كيما هكا زنقه قدام الشعب. هذاك ماشي ال maire هو باين. والله الهو رجع لك راه. حبيبي هذوك توعدهم بسكنه وتوعدهم بسكنه، واش موجود غادي تلاقاهم يا ربي حتى ما يعرفونيش يا رب. السلام عليكم. اهلا، كراك داير؟ لاباس؟ بخير، كراكم دايرين الغاية؟ لا غادي احترام يا غاية. كراكم لاباس؟ كراك داير زيد ال maire؟ ال maire يهضر هذيك السكنة هذا. غير زيدوا الصبر شوية ان شاء الله ربي فيه الخير، الصبر وما اللهم امين اللهم جزاك الله خير اللهم امين. ها والله سمعنا واحد الخبر يدور في القهاوي وكاع، سمعنا ماشي حنا قلنا، حنا سمعنا برك قالوا باللي راك في التحقيق ولا هذا، الله اعلم. راهم يحققوا معاك وكاع. حتى انتم على بالكم. يا حوجي كاع دور على بالك. سما الهضرة مطلوب مطلوب مطلوب، غادي يجي وغادي يقول حاجة، يقول حاجة ما تروح غادي الحياة تولي اش بنت كات. بلا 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 فهمكم. وانا بلع فمي وجرى بلع فمي وبلادي قاعد بلع فمها. انت هضر ما ما تقول انا انا والديك. هو راجل ولا انا قلت لك انا كنا انا بني راجل فهمتوا؟ انا مدامه. طيب لا فهم قلت لك مدامه مدامه ومن بعد ورا المشكل. نقول لك حاجة برا سما يا الحديد يدخلوك الحراش، انا نقولها لك. وتدخل مدامه اي تربح تربح. اللي كانوا في السلطة كانوا كاع دايرين فينا تير، حاقرين الشعب، حاقرين كاع الامة. ربي خلص فيهم. ودروك ما ولاو مدامات حراش.